يا جدعان يا جدعان، محدش يعرف للسجعة اللي احنا فيها دي اهل، اب ام، بيت. يعني نقول لها ترحمنا شوية، ناخد لها 2 كيلو استفندي على 3 كيلو برتقان على 2 كيلو موز ولغاية عندها والله. نقول لها يعني الرحمة يا ست الناس، يعني معقول كل ده إحساس؟ خلاص مشاعرنا قربت تتبلد. ما عدناش يا جماعة عارفين نفرق بين الضحك والهزار والنكد والغم. ويلا بينا للي عايز يتابع معايا اصل الحكايه والحدوته تابع معايا الفيديو. لا اول مره تشاهدني ما تنساش اهبط لايك. لا هتهبط لايك ازاي يا عين امك وانت اساسا سقعان؟ معلش تعالى على نفسك، اهبط لايك اضرب سبسكرايب شير لو كان ديسلايك مش عاجبك او على الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هلو هلو يا برمات، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. بنصبح ومس على احلى متابعين في الدنيا والكره الارضيه كلها. عيسى نبي موسى نبي، وانا بصلي على شفيع وحبيبي يوم القيامه محمد عليه افضل الصلاه والسلام. نتكلم في ايه النهارده؟ هنتكلم في موحي. يا ترى يا موحي عامله ايه في السجعه دي؟ الجره يا بنتي نازله عنديكم ولا انتوا قاعدين متدفيين؟ موحي اللي بتتنكر من اصله وفصله وبتقولك انا مش فلاحي. هو كده بعد ربنا ما بيدي الانسان، والانسان يعني بيجري في ايديه الجرش. يا بنت الجرش يا بنت الجرش عرفتيه دلوقتي، بس انت ما عندكيش جرش، انت بقى عندك دولارات. المفروض ان الانسان مهما علي يعتز باصله حتى ولو كان بسيط، ولكن قلالات الاصل هم اللي دايما يتبروا من اصلهم يا بيه. خلينا نقول ان موحي بعد ما ايديها جرى فيها الدولارات بقت عايزه لن تعيش في جلباب موحي، رغم من اننا كلنا كنا شايفينها اول ما طلعت على اليوتيوب، وكنا شايفين عيشه اهلها البسيطه، واللي للاسف هي المفروض ما تعرش. بالعكس ده المفروض الانسان يفتخر بنفسه بعد ما ربنا كرمه وجزاه خير. المفروض ان هو اول حاجه يحس باللي اقل منه، لانه في يوم من الايام عاش معاناتهم وعاش عيشتهم البسيطه، وان لما ربنا يديه يدي هو كمان مما اعطاه الله. لما اتكلمت امبارح عن الست ناديه ان انا مش مغلطه الست خالص، لان الست ما اتكلمتش ولا في اعراض ولا في اطوال. وان كانت في ناس بتتهمها وتقول لها ان انت عايزه تطلعي على حس قريبتك، ما تقولوا لنفسكم انتم حتى قنوات النقد نفسها ما انتم برضه بتطلعوا على حس القنوات الكبيره. هو حلو ليكوا وكخه لغيركوا، بتخلوا الناس كلها تاكل عيش زي ما انتوا عايزين تاكلوا عيش. قنوات النقد هنا بقى هتزعل، هتقولك يعني احنا ما بنطلعش نتكلم في حاجه من عند بيتنا، احنا بنطلع نتكلم في اللي هم بيفضحوا بيه نفسهم. هقولك ماشي، وما مشيتش نمشيها احنا، ولكن برضو الست ما خدتش في اعراض. وان كانت لو هتتكلم في اعراض الواحده هقول لها ولا تتكلمي في اعراض يا حاجه ولا في اطوال. امبارح انا ما كنتش اعرف بصراحه اسم القناه اللي قالوا ان موحي قفلتها، اللي عندها ولد معاق. الناس بصراحه كتبت لي في الكومنتات اسم القناه دي، وكمان لقيت الست ناديه دخلت علقت عندي وبرضو قالت لي انا مشيره للست صاحبه القناه اللي قفلتها لها موحي عندي على المنتدى. فبالتالي انا عرفت القناه ودخلت وسمعت عندها كده شويه كده من الكلام. لقيتهم ان هم ناس بساط، ان كان الفقر ما بيعيبش حد، وان كانوا فاتحين قناه عشان يعني فاكرين ان البليه هتلعب معاهم، وان الناس لما هتشوف عيشتهم البسيطه يعني هتدخل تساعدهم. ما يعرفوش هم وغيرهم من القنوات ان المفروض ان اليوتيوب دوت يا خساره، يا يوتيوب يا خساره راح الهدف الاساسي منه اللي هو كان ايه؟ امتاع الناس، افاده الناس، تسليه الناس، اي حاجه الناس تحبها. ولكن هو مش ابدا هدفه التسول والشحاته اللي الناس خدتها مهنه دلوقتي. انا طبعا سمعت عند القناه دي، هي اسمها قناه تقريبا مش عارفه بنت من الريف البسيطه حاجه كده، يا رب اكون قلتها صح. سمعت عندها ان هم راحوا لغايه بيت موحي وخدوا معاهم الهدايا، وموحي خدتها منهم وقبلتها على نفسها بالرغم من ان هم ناس بساط، وقالت لهم خلاص يعني ان اللي فيه الخير يقدمه ربنا، هي خلاص يعني مش هتقفل لهم القناه. وبعد كده يعني ولا حياة لمن تنادي، وان هي ما عملت لهمش حاجه، وبالفعل قفلت لهم القناه وهم فتحوا قناه جديده. الناس زعلانين لان القناه القديمه كانت 5000 مشترك، والقناه الجديده لسه بتبتدي حوالي 1300 مشترك. من هنا بقى النقطه اللي انا بتكلم عنها واتكلمت عنها امبارح لما قلت ان القنوات الصغيره بتحقد على القنوات الكبيره. دخلت ناس قالت لي
يعني هي موحي معاها حق ان هي تشير لده وما تشيرش لده، هي حره، دي قناتها وهي حره فيها، انا ما بقولش حاجه، هي طبعا تعمل اللي هي عايزاه، ولكن انا بتكلم في ان القناه لما بتكبر القنوات اللي اقل منها بيحقدوا عليها. في حاجه اسمها التكافل الاجتماعي، بالظبط نفس الفكره. لو الفكره دي اتطبقت على اليوتيوب مش هتلاقي قناه صغيره بتكره قناه كبيره ابدا، ده انسانيه بس منها، مش بنجبرها ان هي تشير لفلان ولا لعلان. بدليل ان في قناة مطبخ سمر بالفعل بتشير كل اسبوع تقريبا 10 قنوات بسيطة وصغيرة عندها على المنتدى، ولكن للأسف تشيرها زي عدمه. اولا لانها بتشير 10 قنوات وده يعني حاجة كبيرة وعبء على المتابع. ثانيا لان التشير على المنتدى من القناة الكبيرة بيبقى اغلبه تبادل بين القنوات، مفيش متابعين حقيقيين هيدخلوا الا قليل جدا ونادر. فانا نفسي بس الناس يعني اللي عندهم قنوات صغيرة تستوعب النقطة دي، وتستوعب ان مفيش حاجة اسمها محتوى على اللي احنا بنطلع عليه ده يا جماعة. ومعظم القنوات دي بتبقى للأسف قنوات يا اما مثلا اكل باحترام، روتين باحترام، ما بتبقاش قنوات مشاكل وفضايح. فعشان كده للأسف مش هتتشاف. لو انتوا فاكرين ان زيكم زي موحي، فموحة دي طلع على فضايحها وجراسها فدي لوحدها. اللي عايز بقى يطلع زيها يعمل زيها، يقلدها، اللي غيران منها يقلدها، يطلع على الفضايح والجرس بتاعت اهله واللي جايبينه. خلينا كمان نتكلم في المعلم حمادة. طبعا احنا قلنا امبارح ان المعلم حمادة اتقال عليه ان هو اتضرب بالقلم من موحي. المعلم حمادة كمان اتفاجئنا كده، صحينا كده من النوم لقينا ان المعلم حمادة عامل لنفسه قناة على اليوتيوب. في ايه يا ولاد؟ صحيح ده يا ولاد؟ صحيح، روحوا بسرعة شوفوا. شفناه طالع يحكي قصة طويلة عريضة، اللي هي ايه؟ اللي هي ان هو عامل زي ما انتم شايفين بيمحر يعني، وان كان الشغل ابدا ما يعيبش صاحبه، وان هو صور في بيت موحي المحارة اللي هو عملها، وان هو شيرها في فيديو. وطبعا كتب في العنوان ان البيت ده بتاع موحي. موحي طبعا اول ما شافت الفيديو صراصير الدنيا كلها مشت في دماغها وعلى قفاهي، فقالت لك يا لهوي هيطلع على اسمي يا حمتي، لا ده احنا ننادي ابو مالك. مهم تقريبا كده حصل اتصال ما بينهم وجابوا المعلم حماده. تعالى يا معلم حماده، ومسكوا ابو مالك من قفاه وزمر له. والله يا عم حماده اول مره نشوف رد فعل من ابو مالك. هو ابو مالك بيعرف يزمر؟ والله كويس ان هو بيعرف يزمر لك، يعني انا متهيألي ما بيقدرش يزمر قدام المدام، حد يفتح في ولية نعمته. المهم ما علينا، مسك في خناقه قدام مجموعة ولفيف من الرجال المحترمين في القرية، وتقريبا كمان كان عدوله كان واقف. عدولة دي بيعرف يش وينش، والله كويس. المهم ما علينا، راح ابو مالك يعني تفاوض معاه وقال له انت تمسح بقى الفيديو ده، خلاص احنا مش عايزين فيديوهات. قال له خلاص ماشي، وراح الراجل مسحه. تمام، حلو كده وجميل. عم حمادة تمسحه لان المفروض ان انت كنت تستأذن من صحاب الشقة بالرضا كده والمحبة. يعني انا نزلت فيديو وده شغلي، ممكن ان انا اشيره عندي على القناة وتتفق معاهم بقى على حاجة من اتنين. يا اما كانوا يرضوا بحسن نية كده وعادي، لو هم ناس محترمة زيهم زي ناس كتير من قنوات كبيرة عملوا كده مع عمال كانوا عندهم. يا اما لو انت مثلا هتاخد اجر معين تتنازل، وده يعني من وجهة نظر المتواضع، على جزء من الاجر دوت في مقابل يعني كأنك بتدفعه دعم. انت خدت اسمها وخدت حتة من بيتها وهتطلعها عندك على القناة وخلاص كده. طيب ولا ده ولا ده، يبقى هم ناس سحت بقى بعيد عنك، فاهمين؟ لو عملوا بيبي يجوعوا. انت خليك بكرامتك، ومش يعني الفيديو ده هو اللي هيجيب لك اللي ما تجابش، دي لسه القناه في اولها وانت محتاج مشوار طويل عشان ربنا يكرمك وتقبض منها. ما علينا ان هو ساعتها اتصل بالباشا موحي. الباشا موحي قال ايه ده عندك؟ طب انا جاي هشتغل المي ولا اقول لك هسيب الميه واجي. وراحت بسرعه جايه هي وامه و
انت يعني كنت ماسك الراجل من عنجفته وزمرت له، هي بقى مسكته ضربته بالقلم قدام اللفيف. فالراجل هنا سكت ولا اتكلم ولا نطق، وامها كمان سمعته كلمتين في عظمه. يعني ايه العيب هنا واللوم على مين؟ اول حاجه انك يا عم حمادي يعني ما ردت لهاش الصعصعين، فلانك راجل محترم وانت ما بتغلطش في حريم، حلو الكلام. ولكن ان انت تسكت بقى للرجاله اللي كانوا واقفين، جوزهي لما مسكك من عنجافتك، لا انت كنت كيلت له هنا يا بالحاج، واخوها نفس الكلام. سيبك من الحريم خالص. ولكن برضو السؤال اللي بيطرح نفسه، انت خلاص مسحت الفيديو وخلاص، كان يعني كفى المؤمنين شر القتال، ليه هو بقى يبعت ابو مالك للرئيس بتاعه الباشا المأمور موحي؟ لازم يبعت لولية نعمته عشان تصدق على الكلام اللي هو بيقوله ولا ايه؟ ما انا نفسي افهم. بس حسستني بصراحة يا معلم حمادي يعني بخيبة الامل اللي راكبه جمل. انت راجل طيب وغلبان وارزجي وربنا يكرمك من وسع يا رب. ولكن يعني ما كانش حقك ابدا انت تسكت يعني لجوز الست واخوه. المفروض كنت كيلت لهم زي ما هم كيلوا لك وكده تبقوا خالصين. ولكن تقول لي هروح البوليس وهروح النيابه وهحبسه وهشلوحي، يعني الكلام ده عجيب وغريب، بس تلاقيه عند امه غريب. في الفيديو بتاعه قال كمان سيره الحاجه ناديه، وقال بصوا بقى هنا، مش الحاجه ناديه اللي زعلانه، لا ده جوزها اللي هو يعتبر عم ابو مالك. زعلان ليه؟ زعلان لان الشباشب دي، يعني سيبكم بقى من كلام وحديث النسوه، لا خليكم في حديث الرجال. الراجل عمه زعلان ان الشباشب دي بتبقى في وشه بيصطبح بيها على الصبح، وهو بيعتبر نفسه في مجام مثلا والده، يعني ما هو العم برضو والد. ف يعني انا عايزه اقول لك حاجه حضره العمده، ان المتحكم الاساسي والرسمي للحاجات دي كلها هي الباشي العمده الكبير محمح، هو الراجل ولا بايديه ولا برجليه، ده بيتصرف عليه. لا عايزه اقول حاجه مهمه جدا يا جماعه، ان مش عيب ان دخل الست يعني يبقى اكبر من دخل جوزها. ليه بقى؟ لان برضو مش عيب ان الست تساعد جوزها على مشاغل الدنيا والحياه خالص. العيب فين؟ هقول لكم انا على فكره، قناه موحه دي بالظبط هي وجوزها زي بتفكرني بصدفه وجوزها. صدفه برضو يعني جوزها اتعرف للناس كلها بما ان القنوات كانت بتاعت مراته، ان مراته هي صاحبه الدخل، هي اللي بتصرف على جوزها، وان كان بيديها كان فلوس قليله وهي بتكمل له، وهي اللي طلعت قالت كده بنفسها. ولكن برضو موحي نفس الكلام، موحى القناه بتاعتها. والاكتر من كده كمان ان الواضح ان جوزها ما بيشتغلش، فهي اللي بتصرف عليه، وده اللي ادى ايحاء للناس بكده. هتقولوا لي ما هو شريكها مثلا في القناه او يعني يوتيوبر زيها، لا مش واضح ده. بدليل مثلا لو جبنا قناه، هديكم مثلا زي قناه حمدي ووفاء، اللي طلع بالقناه ديت هي وفاء، او هي اللي اسستها من الاول. ولكن بعد كده كان دور حمدي واضح وصريح في القناه، بدليل ان القناه باسمهم هما الاثنين. عمرنا ما طلعنا وقلنا القناه دي بتاعت وفاء لوحدها، صح؟ لا، القناه دي بتاعتهم هما الاثنين. وان كان حمدي كمان بيمنتج وهو اللي بيعمل فيديوهات وهو اللي بيصور وهو، فمن هنا نقدر نقول ان هما الاثنين شركاء في القناه. محدش يقدر يقول ان وفاء هي المسيطره على القناه. يا رب بس يكون يعني وجهه نظري وصلت لكم، عرفتوا تقفشوا يعني انا قصدي على ايه بالظبط. كانت الناس بتقول على جوز موحي ان هو جوز الست، او ان هو بيتصرف عليه، فهي السبب في كده، رغم من ان هي دايما بتحاول تبين للناس ان هي بتاخد رايه في كذا حاجه لكن سبحان الله الكومنتات اللي عندها في قلب قناتها، لما حد يقول مثلا موحي المفروض ان هي تجدد في بيت حماها وحماتها، فتلاقي الناس تحت يقولوا لا انتوا بتتكلموا كده ليه؟ احنا كلنا عارفين ان التجديد ده على حساب موحي، يعني محبينها قبل معارضينها عارفين ان هي اللي بتصرف مش جوزها. الخلاصه والختام، اللي بيلوم على عم حماده وبيلوم على الست ناديه عشان عايز يكبر قناته على اسمها، عشان عايز يسترزق من وراها، قبل ما تلوموا على الناس يعني ما تعملوش فيها شيوخ وحياة ابوكم، لوموا على نفسكم الاول. ما انتوا برضو عايزين تكبروا قناتكم على اسم موحي وغيرها، فخلي الناس كلها تاكل عيش، وربنا ما يجعلكم من قطاعين الارزاق.
لو وصلت لغايه هنا يبقى كانت رحله موفقه، الحمد لله على سلامتك. متنساش حضرتك لايك قبل ما تخرج. الف سلام والف تحيه للناس الحلوه دي.